يا هلا وغلا بكل اخواتي الموجودين هنا. النهارده جاي لكم فيديو جديد، فيديو اسطوري. النهارده جبنا لكم حساسيه وايت 3 4. اكيد الكل يعرفه، اكيد اي حد بيلعب فري فاير نفسه يكون محترف زيه، ونفسه يكون نفس الاحتراف ونفس الشهرة. وايت معروف عندنا في السيرفر وفي الوطن العربي باللاعب أسطورة، لاعب لا يهزم، غلب معظم اليوتيوبر. النهاردة جبنا لكم الحساسية بتاعته من خلاله، هو لا أعلن عنها في بس كان يعمله على اليوتيوب. والنهاردة جبنا لكم الحساسية وهنجربها سوا، وهنشوفها شغالة ولا لأ، وهل هنعرف نعمل شغل زي ما وايت بيعمل. أكيد صعب، ولكن هنحاول وإن شاء الله نطلع أحسن شغل من خلال الحساسيات دي والإعدادات بتاعت وايت. يلا بينا نخش في الإعدادات والحساسية، ولكن قبل ما ندخل في الإعدادات ما تنسوش الصلاة على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وانزل دلوقتي تخبط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وانزل دلوقتي تكتب التعليق وادعي لإخواتنا فلسطين ربنا معاهم. ويلا بينا نخش بقى على الإعدادات. خش أول حاجة على الحساسية زي ما انت شايف كده. أول حاجة 100، تانية 70، التالتة كانت 60 والرابعة هتكون 50. مش وقتك دلوقتي. الرابعة هتكون 50 أصدقائي، والخامسة 100، والأخيرة 31. دي الإعدادات اللي هو يتعلنها. هنروح لأهم حاجة بقى، هو زرار الضرب. حجم زرار الضرب بيفرق جدا جدا في الهيد شوت. نخش دلوقتي نشوف زرار الضرب كام. كان عامله وايت على 35، وحطه في نفس المكان اللي أنا حطه ده بالظبط، وتخليه على 35 عشان بيفرق جدا جدا في الهيد شوت. يلا بينا بقى نخش نجرب الإعدادات دي. نكون كده وضحنا الإعدادات والحساسية بالظبط. يلا نخش بقى نجربها في الذئب الوحيد، وإن شاء الله تظبط. تتوقعوا تظبط ولا لأ؟ هتشوف بقى بعض اللقطات. يلا بينا بقى يا أصدقائي نشوف اللقطات.